أكيد سمعت عن تجربة فيلادلفيا الخاصة بالقوات البحرية الأمريكية في الأربعينات، واللي فضلت لفترة قريبة جدا تجربة غير معترف بيها من الحكومة الأمريكية وملهاش أي سجل عندهم زي ما قالوا. لكن التجربة دي ليها اسم علمي تاني، وهو تجربة الحقل الموحد اللي اكتشفها وأشرف عليها ألبرت أينشتاين شخصيا. ازاي؟ تعالى بقى نحكي لك الحدوتة من الأول خالص. سنة 1905 لما أعلن أينشتاين عن نظرية النسبية، كان العالم فاكر ان دي منتهى عبقرية العالم الألماني ده، لكنه فاجئهم بعدها ب10 سنين بنظرية الحقل الموحد اللي مختصرها بيقول ان المادة هي صورة من صور الطاقة مش العكس. لكن ده ما عجبش علماء الفيزياء، لان الواقع بيقول ان المادة ممكن تتحول لطاقة زي المية لما بتتحول لبخار مثلا. لكن أينشتاين كان مصمم على نظريته اللي دمجها مع نظرية تانية اسمها تبادل الطاقة سنة 27، اللي مفادها ان كل انواع الطاقة ممكن تطلع مثلا نوع طاقة مختلف تماما عن تكوينها الاصلي، زي توليد الكهرباء من المغناطيس او العكس. وهنا بس حط أينشتاين ايده على اسس نظرية الحقل الموحد. والحقل الموحد هو عبارة عن ناتج المزج بين الطاقة الكهربائية لمجال مغناطيس الأرض والجاذبية الأرضية والأشعة النووية. وفضل بقى أينشتاين طول أكتر من 70 سنة من عمره بيسعى لإثبات النظرية دي، وسط طبعا تأكيدات استحالة حدوثها من العلماء. لكن كان في تأكيدات من أينشتاين نفسه إن هو أجرى تجربة الحقل الموحد دي مرة، والنتائج كانت رهيبة جدا. سنة 1954 في لقاء تم صدفة جدا ما بين صحفي اسمه جون كاربنتر، وكان في واحد من المشاة سابق في البحرية يعني اسمه فيليب دوران. قال فيليب ان هو سنة 1943 اجتمع كبار القادة في القاعدة البحرية في منطقة فيلادلفيا، وكان معاهم أينشتاين، وقال لهم ان هم هيعملوا تجربة معينة وهي سلاح جديد لو نجح هيقدروا يدمروا الأسطول الألماني والياباني كمان. وقال إن هم عملوا التجربة دي على سفينة DE 173. وعملوها إزاي بقى؟ أقول لك باختصار. جابوا السفينة DE 173 وحطوها بين سفينتين كان عليهم أجهزة عجيبة جدا طبقا لكلام فيليب، وفجأة بدأت السفينتين دول يبثوا ناحية السفينة الرئيسية نوع من الطاقة. بدأ الأول بصوت يشبه اهتزاز الموبايل، وبعد كده اتحول لطنين كبير جدا ودن فيليب وقتها ما قدرتش تستحمله. وبعدها اترجت السفينة بعنف خلت فيليب مش قادر يفتح عينيه حتى من شدة الارتجاج. وبعدها قال لكاربنتر ان هو لما فتح عينيه ما لقاش السفينة دي DE 173، ما لقاهاش اصلا على سطح المية، لكنه كان سمع من الفراغ صوت صراخ زمايله اللي على طاقم السفينة. وبعدها ظهرت السفينة مرة تانية والطاقم بتاعها بدأ ان هو يدلي بالشهادة بتاعته ان هم وقتها حسوا بآلام رهيبة جدا وان هم شافوا مخلوقات مخيفة واشباح. واخد كاربنتر شهادة فيليب عن تجربة فيلادلفيا باعتباره واحد من المشاة البحرية في المنطقة دي خلال الحرب العالمية الثانية، ونشرها عنده في الجريدة، وانتظر بعدها تعليق من البحرية الامريكية على القصة اللي نشرها. لكن البحرية الامريكية وفي تكتيك مدروس جدا تجاهلت القصة تماما، وكان اليأس بدأ يتسلل ليه مع التجاهل ده كله وانصراف القراء كمان عن القصة، لحد لما جاله جواب مهم قوي. الجواب ده من باتريك ماسي الباحث المتخصص في مجال الكهرباء، اللي قال في خطابه انه لما كان بيخدم في البحرية الامريكية اواخر سنة 54 شاف جزء من فيلم كان بيشوفه بعض كبار القادة لسفينة بحرية بتختفي في ضباب رمادي، وده بعد ما بث سفينتين عليها نوع من الطاقة. وقال ان هو سمع من احد كبار القادة وقتها ان سبب المشاكل اللي اصابت طاقم السفينة هو استمرار الحقل الموحد لفترة طويلة. يعني ايه؟ مش مهم تعرف دلوقتي، ركز معايا وانت هتعرف بعدين. وانتهت رسالة ماسي اللي كانت تأكيد لشهادة فيليب تماما. وبعدها نشر جون الخطاب ده في جورناله مع تعقيب بسيط منه بيربط بين التجربة دي ونظرية الحقل الموحد لأينشتاين. وهنا بس انفجر الموقف كله في أمريكا، وأصبحت التجربة دي اللي عرفت إعلاميا باسم تجربة فيلادلفيا أصبحت الشغل الشاغل للصحف الأمريكية كلها. لكن برضو البحرية الأمريكية ما طلعتش أي بيان، بس واحد من قادتها قال في مؤتمر صحفي إن اللي بيتقال عن اختفاء سفينة حربية كاملة شيء مضحك جدا وما بيحصلش غير في أفلام الكرتون. لكن على عكس المتوقع التصريح المايع ده ما قفلش القضية، بل شدد النظر عليها أكتر وأكتر. وبدأت تحريات كاربنتر عن الواقعة دي بتمويل من أكبر صحيفة أمريكية، واكتشف وقتها معلومات مذهلة إن 66% من طاقم السفينة اتحطوا في مصحات نفسية وعصبية،
فكتب جون مقال تاني وسأل: هل من المعقول إن كل العدد ده يجيله اضطراب عقلي مشترك من غير أي سبب؟ وبعد كده توالت الشهادات من الأشخاص على تجربة فيلادلفيا، لكن دايما كان أغلبهم معاه شهادة طبية بعدم الصحة العقلية، وده كان بيضرب أقوالهم في مقتل قدام الرأي العام كله. وده لأن البحرية الأمريكية أودعتهم بعد التجربة دي في المصحات خوفا من قوة شهادتهم على التجربة اللي حصلت دي في المستقبل. ومن ضمن الرسائل دي رسالة من المسؤول التاني عن دفة السفينة وقتها، اللي قال إن هو أول لما المولدات الضخمة الخاصة بأجهزة بث الطاقة تشتغل كان صوتها بيخلع القلوب، وفجأة وهم جوه السفينة لفهم ضباب أخضر مجهول، وشاف بعدها مخلوقات عجيبة جدا من عالم تاني على حد وصف. وفضلت الرسائل توصل لكاربنتر في الجريدة وسط صمت تام من البحرية الأمريكية، لحد لما جه خطاب من بروفيسور اسمه فالنتين قال فيه ان احد اصدقائه العلماء شارك في التجربة دي وانها تمت فعلا، وانه العالم اللي شارك فيها ده وكان اسمه جيسوب قال ان هم فعلا استخدموا جهاز معادل المغناطيسية، وده عشان يعمل حقل مغناطيسي هائل جدا حوالين السفينة، اللي طبقا لنظرية اينشتاين إن الحقل المغناطيسي قادر على إخفاء الأشياء من مكانها تماما الأصلي ونقلها لبعد زمني تاني. طبعا الرسالة دي قلبت أمريكا كلها، وراحت الصحف كلها لبيت العالم جيسوب اللي طبقا لكلام فالنتين مشارك في التجربة، لكنه أنكر تماما كل ده. ومع إنكار جيسوب فقد كاربنتر كارت مهم جدا في سعيه لاعتراف البحرية الأمريكية بالتجربة، لكنه رجع للكارت الكسبان، الكارت اللي كان مخبيه من أول اللعبة: ألبرت أينشتاين. ونشر جون كاربنتر مقالة عن نظرية الحقل الموحد لأينشتاين، اللي كان اعترف في أوائل الخمسينات زي ما قلنا طبعا في أول التقرير إن هو عنده تجربة عملية تثبت صحة نظريته دي. وحصل كاربنتر على معلومات بتفيد إن أينشتاين كان تم فعلا تعيينه كعالم جليل جدا في البحرية الأمريكية من مايو سنة 43 لحد يونيو 44، ودي نفس الفترة اللي حصلت فيها تجربة فيلادلفيا. وطبعا كانت الصحافة والمصورين قدام بيت مين؟ أينشتاين، لكنهم ما قدروش يحصلوا منه على أي معلومة لأن ببساطة كان متوفي في الوقت ده. وطبعا كل تعب كاربنتر راح على الأرض، وده بعد ما اتحرق منه الكارت الكسبان، وهبط حماس الكل فجأة حتى كاربنتر نفسه لحد أوائل الستينات. وده لما ظهر عالم اسمه رينا هارت، ظهر في برنامج علمي تلفزيوني وقال إنه أحد المشاركين في تجربة فيلادلفيا مع أينشتاين، وإنه الهدف الأساسي من التجربة ككل هو إحاطة السفن الحربية بمجال كهرومغناطيسي بيحطوها في المجال ده عشان يحميها من التوربينات البحرية اللي بتستهدفها. لكن محدش فكر فينا مع أينشتاين هل التجربة ممكن توصل للتداخل بين الأبعاد؟ ومع آخر جملة قالها: التداخل بين الأبعاد، رجع الحماس وقتها على نبش أسرار تجربة فيلادلفيا لسابع سمع، خصوصا إن شهادته دي بتدي احتمال إن التجربة فتحت بوابات لعالم آخر أو عملت فجوة بين الأبعاد الزمنية والمكانية. فاستنى الصحفيين العالم رينا هارت قدام بيته عشان يناقشوه في اللي قاله في الحلقة، لكنه ويا للمصادفة دهسته عربية وهو في الطريق للعودة. طبعا أصابع الاتهام الصامتة راحت للبحرية الأمريكية، لكن الكل أدرك إن حياته في خطر، فتوقفوا عن الحديث عن التجربة تماما، وهديت الدنيا تماما لحد سنة 74. في السنة دي محامي العالم جيسوب اتصل بكاربنتر عشان يديله جواب باسمه، والجواب ده كان مكتوب في حياة جيسوب اللي أوصى بتوصيله لكاربنتر لما يموت. الجواب ده كان فيه اعتراف تفصيلي من جيسوب إن هو فعلا شارك في التجربة زي العالم فالنتين ما قال في الخمسينات، لكنه خوفا على حياته خلاه ينكر وقتها. وقال في الجواب تفصيليا الفظاعات النفسية والذهنية اللي حصلت لطاقم بحارة السفينة دي 173، واعتذر عن المشاركة في التجربة وطالب من الكل ان هو يسامحه. ونشر كاربنتر خطاب جيسوب اللي كان دليل واضح جدا على التجربة دي حتى لو أنكرتها البحرية الأمريكية. ولكن للمصادفة برضه اختفى كاربنتر مع الجواب الأصلي لجيسوب وهو في العربية بتاعته، اختفى لحد النهاردة، ملوش أي أثر نهائيا لحد النهاردة، عشان باختفائه تنتهي القصة المثيرة في إثبات وجود أخطر تجربة في أربعينيات القرن العشرين. بس أنا حابب أسأل عن رأيك أنت، ليه دايما النظريات الأمريكية والحاجات اللي تخص البحرية والجيش الأمريكي دايما بيقولوا إن ليها علاقة بالبعد الزمني، ليها علاقة بالجن،
بالفضائيين. بس أنا بخاطب دلوقتي المفكرين والمستمعين والمشاهدين العرب، انت نظريتك ايه؟ هم بيحبوا يهولوا عشان يعملوا دعاية، يعملوا افلام، مسلسلات، كرتون، اي هجص كده بيضحكوا بيه على جمهورهم او على شعبهم؟ ولا دي ممكن تكون حقيقة وممكن يكون فعلا معلومات وتطور وتكنولوجيا احنا نفسنا ما نعرفهاش؟ محتاج اعرف رأيك في الكومنتات، ومحتاج اعرف رأي حضرتك في الكومنتات. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة وتقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.